صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقك وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولن أعداءهم أجمعين. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا القاسم يا محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا ومولانا يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدتنا ومولاتنا يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا قامع الكفر والطغيان. السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان. أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى ولي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا محمود بحق محمد
يا علي بحق علي، يا فاطر السماوات والأرض بحق فاطمة، يا محسن بحق الحسن، يا قديم الإحسان بحق الحسين. اللهم إني بحق الحسين، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك سميع مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات.